الجمهورية. بطبيعة الحال للتسريع من انتشار الحرائق مما أدى إلى إتلاف 600 ألف عنوان يعني كان موجود بالمكتبة، ومنها يعني كتب ومخطوطات حتى إلى القرن السابع عشر. اليوم الحمد لله الجزائر تعزز بعديد المكتبات يعني متواجدة على المستوى الوطني والمحلي في كل الولايات الوطن. واليوم اغتنمنا هذه الفرصة لنقوم بتزويد مكتباتنا في الولايات العشر الجديدة يعني بما يزيد عن 162 ألف نسخة أو كتاب، حتى نعزز الرصيد الوثائقي الموجود على مستواها، خاصة وأنها منشآت جديدة يعني وهي أيضا تحتاج لدعمها معرفيا لتكون أيضا في متناول أبنائنا وطلبتنا على مستوى هذه الولايات. شكرا.